السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد ومع هذه المعلومة الجديدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة، وصفة جيدة ووصفة طبيعية لسعال أو كحة الخروف أو البهائم، جميع أنواع البهائم اللي بحال شي بهيمة، شي خروف كيكحوب فيه الرية، شي خروف كيكحوب ولا شي حولية ولا نعجة كتكحوب فيها الرية. اليوم غنعطيك واحد الوصفة بالتجربة ديالنا حنا دابا، التجربة ديالنا صدقت زوينة وحيدت هاد المرض هذا. هاد الوصفة إخواني مزيانة للبهايم ماشي للبقر، غير للبهايم فقط، الغنم، الحولية والخروف، ومتاش شي خروف صغير ولا شي حولية صغيرة، داوليك أنا على البهايم، غير البهايم الكبيرة. وهاد المعلومة إخواني بغيت نشاركها معكم، راه من عند أخ فلاح ماشي أخ كساب. بالتجربة عندنا واحد الخروف حاليا فيه الرية، ودرنا ليه هاد الوصفة وصدقت وجيت نشاركها معكم اليوم. هاد الوصفة إخوان كتشد زيت العود وكطحن الحلبة حتى تولي غابرة، حلبة بلدية تولي غابرة، وكتجيب البصلة الحمراء كتقردها وكديرها وسطو وكتخلط داكشي كامل، كتخلطو. ملي كتخلطو صافي كديرو فشي قرعة كتخليه يبات 24 ساعة. بحال دابا درناه مع العشرة حتى العشرة ديال الغد ليه. ملي يبات كتهز ديك القرعة كدير الخروف كتشربها ليه، كيشدو ليك شي واحد كتشربها ليه فمو، تشربها ليه النهار الأول وكتعاود تشربها ليه النهار التاني في نفس الوقيتة، في نفس الوقت اللي شربتي فيه في النهار الأول. كتشربها ليه النهار الأول والنهار التاني والنهار التالت. ملي كتشربها ليه النهار التالت صافي الخروف كيولي كيرجع ليه كيما كنقولو كترجع ليه صحتو، الصحة ديالو اللي كانت، كيولي خروف في الطلوع، كيولي سمين، ثاني كيرجع للسمونية ديالو وكيرجع للطبيعة ديالو وكيولي يتناضح مع خوتو وكيولي خروف بالعربية خروف زوين. إيوا إخوان، هاد المعلومة راه من عند أخ كساب، مكاينش فيها تخرشيج ولا شي حاجة كذوب، ولا راه كنقول ليهم هادشي راه طاري عندنا. وإخواني هادي ما كان معنا في هاد الفيديو، وما تنساوش دعمونا بواحد اللايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وما فيها باس تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. واللي عنده شي حاجة شي مشكل يخليها لنا في التعليق، راه نقولو ليه داكشي اللي كاين. ايوا إخواني، إلى اللقاء مع معلومة جديدة وفيديو جديد.